بالنسبة لقضية قتل الحيوانات، نقول اللي هي المؤذية، يعني مثل الأفعى أو اللي هم الطيور الجارحة وغيرها ومثلها من الحيوانات. نعم. إيش الحكم في قتلها هذا شيخنا؟ طبعا إذا صح في حيوان ما أنه يؤذي المسلم فكل مؤذي في النار ويجوز قتله. ولكن فيما يتعلق بالحيات لها حكم خاص. الحياة أو الحية إذا ظهرت في دار المسلم لا ينبغي له أن يبادر إلى قتلها، لاحتمال أن تكون من الجان الذين يسكنون بيوت المسلمين ويتصورون بصور الحياة، لأن مثل هذا قد وقع في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وترتب من وراء عدم المعرفة بهذا التفريق الذي نحن الآن في صدد بيانه أن مات شاب من الأنصار وهو قد كان بنى بأهله عما قريب. ذلك أن هذا الشاب خرج من داره يوما لحاجة، ثم لما عاد وجد العروس على باب الدار، وهذا عار كبير يومئذ بخلاف اليوم طبعا.